ما زلنا في معركة الكرامة. كل الحب للشعب السوداني، خالص التحايا للقوات المسلحة والقوات المشتركة والقوات النظامية الأخرى. سلي على الحبيب وعدم المقطع ب like و share عشان يوصل لأوسع نطاق. هروب كمية من الجنجا من محور كردفان متوغلين نحو إقليم دارفور. أكثر من 400 دعامي، دنيا زايلة وزايلة نعنكي. الفزة بتاعت الجنجة الجاية من جنوب دارفور لفزة الجنجة في محور الفاشر، كلهم دنيا زايلة وزايلة نعنكي. وإذا تمشيط واسع في داخل الفاشر وهروب كمية من الجنجة من محور الفاشر إلى محور جنوب دارفور نيالا. قوتكم عمل تمشيط واسع في محور الفاشر وكمية من الجنجة دنيا زايلة وزايلة نعمكي. وإذا يا جماعة، بأنه الفيديو اللي أمامكم ده، الجنجة طبعا حاربين الدليل ودارين ياخدوا المشتركة يغطوا. طبعا المتحركات بتاعت المشتركة معظمهم حاطين صورة الشهيدة حنادي، له الرحمة والمغفرة، اللي استشهدت في زمزم يا شباب. وبعد ذاك بانه المشتركة طبعا نحن استخباراتنا قلنا استخبارات قوية، وقدر يعرف الغدع بتاعت الجنجة للمشتركة والقوات المسلحة. والفيديو اللي امامكم ده، ناس المشتركة قاموا طلعوا صورة الشهيدة حنادي من عرباتهم. يعني احنا لما نقول بانه نحن يدنا طويل يا الجنجة، انتم ما تصدقوا. وفي بل وجغم ومطق، ودي الاستخبارات جابوا الزيت والقوات المشتركة غير الاستراتيجية بتاعه. بعد ده يا جنجة حتتبلوا. جمال حصل في منطقة العيارة غرب كردفان العبيد بالضبط. طبعا في العيارة يا شباب، في الحصل في منطقة العيارة اللي بتقع غرب كردفان العبيد، جيشنا طبعا انسحب تكتيكيا بمعلومات تحرك بتاعت الجنجة. الجنجة متحركين بمتحرك، وبعد ذاك بانه الجيش عرفوا وينسحبوا. الجنجة ما اغبيهم، ما بعرفوا التكتيك بتاعت البل، وبدأوا بالهجوم البربري. جاء هاجم على منطقة العيارة وتعشف. القوات المسلحة عمل لهم كمين، دخلهم في شرك عن زريره زي ما قال القائد العام عبد الفتاح البرهان، وتعشف البل كلهم اللي غشوا في العيارة، دنيا زايلة وزايلة نعنكي. والأحياء منهم حسي ماسكينه عند المشتركة، بل وجخم ومطق. الجنجة في انحيار تام نحن قلنا، والحمد لله منطقة العيارة الاستراتيجية الآن في يد القوات المسلحة والمشتركة. كلكم شاهدتوا الفيديوهات في الميديا. نحن قلنا نسبة لشروط المنصة ما بنقدر نقعد الفيديوهات بتاعت البل والمطق في المنصة، لكن كلكم شاهدتوا البل الليلي يا جماعة. المشتركة والقوات المسلحة شغال في محور كردفان بشغل كتموتو وشغل بتاعت ليل، بل وجخم في الفاشر مدورين، في كردفان مدورة نار وشرار. قريبا بتسمع بشريات سمحة. يعني احنا قلنا اكثر من 400 دعامي، دنيا زايله وزايله نعنكي. في فزع يا جماعة يتحرك من جنوب دارفور جاي يفزع للجنجة اللي في الفاشر، والاستخبارات عارفه القصة. اثنين جرار شايلين كلهم دعامة، كلهم من نسور الجو، دنيا زايله وزايله نايمكي. واذا في هروب جماعي بالنسبة للجنجه من محور الفاشر. يعني احنا قلنا بانه بعض المتحركات حتصل الفاشر. كلكم شاهدتوا الحماس بتاعت المشتركة والحماس بتاعت قوات درع السودان والبراعون والعمل الغاز، كلهم ماشيين الفاشر. كلكم شاهدتوا بانه القواتنا متوغله. كل الفيديوهات القصيرة، الناس دول قاعد يكونوا منطقة X. يعني احنا ما دايرين نقول اسمع المناطق، لكن قواتنا غريبة على فاشر السلطان، بوين وجايين من وين دي حاجة تانية. وحياة بسم الله الدعامل في محور الفاشر ومحور الكردفان حتشوفوا نجوم نهارا. في بل وجخم جاي، الحرب حرب والما حرب حينجخم، واللي عنده قول غير قول جيشنا حديق النقع، واللي عنده قول غير قولنا حديق النقع. في بل وجخم تقيل، مشاع، مسيرات، طيران. نحن قلنا عندنا جيش عرمرم. كردفان يا شباب قواتكم متقدمة باستراتيجيه ثابتة لدحر العدو. نحن قلنا محور الكردفان محور بتاع استنزاف القوة الضاربة بالنسبة للجنجه، ودي حصل بالمناسبة بالضبط. الجنجل في محور كردفان اكثر من 95 جنجويدي، دنيا زايله وزايله نعمكي. وما بننسى المجهود بتاع نسور الجو يا شباب. سلاح الطيران يدق تجمعات الجنجة بشمال شرق الفاشر، كمية من الجنجة دنيا زايلة وزايلة نعمكي. وبحمد الله وفضله نفذت القوات المسلحة ونسور الجو عمليات إسقاط جوي ناجح في الفرقة 22 بابنوسة واللواء 54 دلن، نصر من الله وفتح غريب. نحن قلنا بانه قواتكم قاعد تقود معارك على مستوى محور كردفان ومحور الفاشر. نتمنى اي زول قاعد يشاهد المقطع يكتب في التعليق ربنا ينصر القوات المسلحة السودانية. القوات المسلحة السودانية محتاج لدعمكم ولحماسكم يا شباب. بجد بانه اي زول قاعد يشاهد المقطع يكتب ربنا ينصر القوات المسلحة السودانية. وايضا يا جماعة في تكتيك مدور في الليل، شغل نار احمر مرالون ليوم الدين، في بل ومطي مطاردة بتاعت الجنجة مستمر بالمناسبة في محور كردفان ومحور الفاشر، معارك مستمرة والمشتركه حالفين الليلة بالمناسبة دارين ينوم في منطقة X. دعواتكم ثم دعواتكم. مرال ده مرالون ليوم الدين، مشتركة براون ابو تيرة امل الغاز، الناس دي الحالفين الليلة ينوم في منطقة X. والشغل حسي مدور، الكتموت مدور، الجنجة في فطيل، الجنجة في فطيل، قوات عرمرم متجهة نحو اقليم كردفان. المحور بتاعت كازقيل ما انتهى، المحور بتاعت الغوي والدبيبات مدورة مدورة يا جماعة. نحن قلنا بان قواتكم عمل في منطقة العياره زرد عم زريدو للجنجه. الناس دول عرفوا الاستخبارات بانه الجنجه جايين بعربات كمية، قواتكم بتكتيك انسحبوا من العياره، جا غشوا وعملوا لهم زرد عن زريدو. الجنجه الغشوا العياره كلهم دنيا زايله وزايله نعمتي بيغايدهم اتقبض عند القوات المشتركة والمسلحه. كلكم شاهدتوا البل بتاعت المشتركة، عملوا فيديوهات من داخل البل. نحن بنثبت لهم بس في عرض المعركة. الجنجه طبعا حاربيهم الدليل، وبقى بانه بغيروا استراتيجياتهم، بغطوا صوره حنادي. والله مش تغطوا صوره حنادي، كم غطيتوا صوره مني حتنجحهم، كم غطيتوا صوره حميدتي حتنجحهم. دي بالمناسبة حركات بتاعت زول حاربيه والدليل. الناس دي من حاربوا بالمناسبة، البل بقى لهم تقيل والقوات المسلحة متقدمة. كله بعد ساعة ولا ساعتين القوات المسلحة متقدمة اكثر من 15 قرية صغيرة نحن عبرناه وماشيين لاقليم دارفور. الجنجل في النحوت، الجنجل في الغوي، الجنجل في الدبيعات، بلوا راسكم بلوا راسكم. نحن رسالتنا واضح للمواطنين، ابتعد من تجمعات الجنجة، لانه يا جماعة في بل وجخم جاي. الشغل الجاي ده شغل بتاع زرتم زريرو. كلكم شفتوا الشغل بتاع العياره، استلام كمية من الجنجة احياء كويس، وفي بل جاي في الطريق. نحن رسالتنا واضح للجنجة في محور كردفان ومحور الفاشر، سلم لكي تسلم، ما عندك خيار، يا تسلم يا تنجخم. ونحن رسالتنا واضحة للمواطنين، ما تحاول تصور متحركات بتاعت القوات المسلحة السودانية. انت كده قاعد تدي، لو صورت المتحركات بتاعت القوات المسلحة انت كده عديت العدو احداثيات بالمجان. اليومين دي بالمناسبة في فرحات، في فرح، في بشريات صباحية، في بشريات مساحيه، وفي بشريات ليليه. انتصارات عرمرم غريبا بتسمى بشريات سمحه عن محور كردفان ومحور الفاشر. الجنجل في محور الفاشر حروب كمية، عارفين الخطورة بتاعت المشتركة اللي في محور الصحراء جاي عليكم. قوات عرمرم جايين من كل فج عميق، من الصحراء جايين، من كردفان جايين، ومن الجو نحن جايين عليكم. في نهاية كلامي نقول كل الحب للشعب السوداني، خالص التحايا للقوات المسلحة والقوات المشتركة والقوات النظامية الاخرى. وايضا بنحيي الميارم على مستوى مدينة الفاشر والمقاومة الشعبية، قوات الرترت، قوات دق جوا، وقوات نقود. نتمنى اي زول قاعد يشاهد المقطع يدعم المقطع ب like و share عشان يوصل لاوسع النطاق.